بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بنبتدي نحل مثال على ازاي نقدر نحسب الفي نومينال باستعمال مثال تطبيقي. عندنا دبليو 21 في 55 والاف فيلد 50 كيلو باوند بير سكوير انش is used for the beam and the load figure 1041. الديد لود 2 كيبس على الفوت including البيم ويت، واللايف لود 4 كيبس بالفوت. ده من ماكورميك اكزامبل 10/2. ايه المطلوب؟ check its adequacy in shear. تقدر يعني بيقول لك احسب لي الفاي في نومينال لازم تكون اكبر من او تساوي الفي التيميت اللي انت بتحسبها عن طريق الالتيميت في حاله ال ار اف دي، او في نومينال على الاوميجا في حاله الاي اس دي لازم تكون اكبر من الدبليو توتال. اول حاجه بنفتح بالنسبه للدبليو 21 في 55 هنبص نلاقي ايه؟ عندها جزء كده وجزء كده، وجزء المقوس اللي احنا تعرضنا مع حضراتكم الجزء ده بيسموه كي. من الجدول اللي هو 1 بناخد دبليو 21 في 55. اول حاجه الدبث 20.8، الويب ثيكنس 0.375، الفلانش ويدث 8.22. اللي احنا بندور عليه اللي هي الكي بتاعت الديزاين غير الكي بتاعت الديتيلنج. الكي بتاعت الديتيلنج اللي هي اللي هو بيجي بيرسم السكشن فبيدي دايمنشن بيقول له 1.316. الارقام اللي هي اللي على الجنب اللي هي بالكسور دي لما بيستعملها في الرسم. اما بالنسبه لحسابات الديزاين فاللي هي حضراتكم اللي هي اللي احنا بنكتبها على الجزء الخاص بالفلانج والويب. اصبح الكي عندنا 1.02 اللي هي البومبي ده هو 1.02. يبقى الاتش ويب بتاعنا اللي انا عايز اعمل له الكريتيريا هو عباره عن ايه؟ هو عباره عن 20.8 ناقص ما هو مديني من التوب بتاع الفلاش ناقص 2 ضرب 1.02 اهو يديني 18.76. بقارنه بالتخانه اللي هو 0.375 وبخش على المعادله اللي هي 2 لازم يكون اقل من او يساوي 2.24 جذر التربيع الاي على الافيل. ادي اتش على تي ويب وده الرقم بتاعنا اللي هو 380.46 على جذر اف يلد. دخل اف يلد ب 50 يبقى لازم الكريتيريا بتاعتي القيمه دي هي 53.9. ناخد الاتش ويب بتاع الدبليو 21 في 55 فزي ما اتفقنا 18.76 اللي احنا جبناها من الخطوه اللي فاتت، والويب ثيكنس 0.375 هيطلع 50.03 اقل من 53.9. يبقى نقدر نعمل بروسيد. فحلنا ينقسم الى جزئين ال ار اف دي واي اس دي. لو انا ال ار اف دي لازم استعمل القيم المصعده اللي هي الالتيميت 1.2 ديت 1.6 لايف لود، وانا بدور دلوقتي على الشير فورس يعني اقصى شير فورس بالنسبه لنا لكاميرا سيمبلي سبورتد هنج يمين ورولر وهنج ويونيفورملي ديستريبيوتد لود يبقى دبليو اللي على 2. بس عشان اجيب الدبليو لازم الاول اضرب اقول 1.2 في 2 زائد 1.6 في 4. ده اداني ايه الدبليو الالتيميت ال على 2 اللي هو ال 10. يبقى باخد هذه الارقام اضربها في 10 تديني 88 كبس. لازم النومينال بتاعي مضروبا في المعامل اللي هو 1 لازم يطلع اكبر من هذا الرقم عشان يبقى اديكويت للشير. طيب المعادله بتاعتنا في ان بتساوي 6/10 اف يلد اي دبليو سي في. سي في بواحد والاي دبليو اللي احنا قلنا انه بياخد الويب كله دي في التي ويب. يبقى انا عندي 6/10 اف يلد ب 50. الاريا ويب هي عباره عن الدي ضرب التي ويب. الدي بتاعتنا اللي هي 20.8 والسماكة 0.375 هتديني
7.8 اهي. ادي الاي دبليو دي ويب، ادي 20.8 في البوينت 375 7.8، باخدها وادخلها هنا، والسي في بتساوي 1. هنا 30 في 7.81 يدي لك ابروكسيمتلي 234 كبس. يبقى ال 234 كبس لسه هنضربها في الفاي. الفاي بتاعتنا بتساوي 1. ادي النومينال 234 في 1، وادي الالتيميت 88. ال 234 في الواحد اكبر من البي التيميت اللي هي 88، يبقى الجزء الخاص بالال ار اف دي ساتيسفايد. الجزء الثاني بتاع الاي اس دي دايما ضرب الاثنين بيساوي 1.5 كرايتيريا، بس المعادله بتاعتنا بي نومينال على اللامدا لازم تكون اكبر من بي نومينال. طب البي نومينال في الحاله دي مش هصعد، عندي ديد ولايف، هجمع الاثنين مع بعض هيبقوا 2 و4 6، واضرب في ال على 2 اللي هي في 10، هيبقى هنا 60 كبس اللي هو الرياكشن عند السبورت. باخد الرياكشن ده بقسمه، الرياكشن ده بخليه على جنب، وباخد الفي نومينال اللي انا لسه كنت حاسبها ال 234 بقسمها على ال 1.5 هيديني 156. وبالتالي طبعا في حاله الاي اس دي الفي نومينال على لامدا تساوي 156 اكبر من 60 كبس، يبقى اوكي. هنتعرض لمثال اخر ان شاء الله. اشكركم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.